شكرا أستاذ منى على تعبك. دكتورة ريتا اتفضلي. أبونا مساء الخير على قدسك، ومتشكرين جدا على المحاضرة دي. قدسك خليك صبور معايا، احنا لا، أنا صبور. عمالين نذاكر. أولا يعني الكنيسة بتاعتنا مش أكبر كنيسة في الدنيا لما كل 5 دقايق نطلع لها 50 قانون و80 قانون و30 قانون. ده قوانين كتيرة جدا. وبعدين في العادة يعني الناس بتاخد القوانين وتصلحها أو تصيغها، لكن أنا شايفة قوانين ورا قوانين ورا قوانين. فاحنا عايزين برضو يعني ايه اللي توريليت تو اس من القوانين دي، لان انا شايفه حاجات كتيره فيها للشمامسه وللكهنه يعني اتس فيري دراي. ده عمل 50 قانون، ده عمل 80 قانون بس. دايما كده أما بنحط أساسيات الدراسة أو جذور الدراسة بتبقى جافة جدا، لكن من غيرها لو أهملناها ولغناها ما نقدرش نقول حكم على أي سؤال نتسأله. طبيعة التعرض للأصول أو للجذور جافة جدا، شيء طبيعي. الجذر بتاع الشجرة موجود جوه الطين في تحت الأرض، لكن من غير الجذر ما ينفعش تلاقي ثمرة للشجرة. احنا حاليا في الطين بتاع جذور الشجرة، فعمالين ده قال 50 قانون وده 30 قانون وده 15 قانون. الكلام ده كله اللي انا قلته ده كله انا كتبته كلمة كلمة. ليه؟ عشان دي الأصول، دي الجذور. أنا مش بتكلم على القانون كقانون، أنا بتكلم على الحياة أو الممارسة الليتورجية اللي بيتكلم عنها هذا القانون، عشان أنا بدرس تاريخ ليتورجي للكنيسة القبطية. فإذا ما كنتش مستوعب كل قانون بنصه مش هقدر أتابع المراحل اللي حصل فيها تطور للحياة الليتورجية لكنيسة اسكندرية. مش هقدر. ما تقلقيش، عارف انت بتتكلم عن ايه. هنقعد نحفظ كل الاسماء دي؟ لا، انا مش قصدي تحفظيها خالص. انا قصدي تعرفي ان ده هو الاساس بتاعنا. مراعاة القوانين بتعطي للرئيس والمرؤوس حق الدفاع عن نفسه. زي ما كل واحد له حق فكل واحد عليه واجب. إنما لو ما كانش فيه قوانين يحصل زي ما قرينا في بداية القرن 11 أن الكبير يبتلع الصغير. كان في ضعف شديد في الكنيسة أيام البابا كيرلس بن الأخلق، بيتخانقوا مع بعض في الكنيسة مين اللي يصلي إيه. فيقول لهم القسيس القديم في الكنيسة هو اللي يعمل لقان خميس العهد، القسيس اللي بعده في الأقدمية هو اللي يعمل القداس، واللي بعده على طول هو اللي يرفع البخور. ادي قانون من القوانين. دي معناها ايه؟ ان كان في حالة انهيار روحي في الكنيسة في هذا الوقت، فحطوا لها قانون عشان يرتبوها مين يصلي ايه. بس انا في الحالة دي استفدت استفادة كبيرة جدا من قوانين البابا كيرلس بن الأقلق مثلا. ان عرفت ان في القرن ال 13 ما كانش في حاجة اسمها 7 أعياد سيدية كبرى 7 أعياد سيدية صغرى، ما كانش في كلام من ده. لأنه كان بيتكلم عن الأعياد اللي الكهنة هتصليها، اتكلم عن 12 عيد سماها الأعياد السيدية، وبعد كده قعد يرص 12 عيد تانيين عشان الكهنة هتصلي إيه. أنا ما همنيش القانون مين اللي هيصلي إيه، أنا يهمني الجزء الطقسي في هذه القوانين. فعرفت إن عدد الأعياد مجموعها كانوا حوالي 24 عيد أيام من بابا كيرلس بن الأقلق، منهم 12 عيد سيدي. وإن ما نقوله حاليا آيات سيدية كبرى وصغرى ده كلام ما كانش موجود في القرن ال 13، رغم إن القوانين اللي مكتوبة قوانين مؤسفة، يعني
ما يجبش تتقال يعني. شكرا خدت يا بالك من أستاذ. القصد ايه؟ يس شكرا.